الدنيا دي بطولها وعرضها مليانة حكايات كتيرة. بص حضرتك زي ما انت عارفة انا من منطقة شعبية. حكاوي تشرح القلب. انا علي روي اللي بلاها كلها تعرف تمامه. وحكاوي حزينة. انت هتهزم في الفرح تاجر مخدرات. وحكاوي عجيبة. منك لله اللي عملتيه في نفسك وفيا. انا لو جالي راجل محترم عايز اتجوزها وانا جوز اختي بلطجي. طبنا الى الله. يا عم قال الحكومه ان البضاعه خارجه من عندي. مش ده الراجل بتاعك. اللي عنده كلمه يبلعها بالذوق بدل ما يبلعها بدم. حكاوي ملهاش اول ولا اخر. الحربايه مع هيفاء وهبي رمضان 2017 ولسه